لو بتستخدمي فيتامين سي بس علشان التفتيح، في شوية حاجات مهمة تعرفيها. فيتامين سي وظيفته الأساسية مضاد أكسدة، يعني بيقلل العوامل اللي ممكن تسبب بهتان في البشرة، وبيقلل العوامل اللي ممكن تسبب تجاعيد بدري. بيساعد على توحيد لون البشرة، وكمان بيدي نضارة، بس مش لازم نعتمد عليه لوحده في التفتيح. يعني أنا لو بقارن بين إني أستخدم سيرم فيتامين سي لوحده كده للتفتيح، او كريم تفتيح من مكوناته فيتامين سي، لا اختار كريم التفتيح. والافضل بقى ان انا استخدم كريم تفتيح وسيرم فيتامين سي الاتنين في نفس الروتين، هيدوني افكت مضاعف. كمان ممكن استخدم سيرم فيتامين سي وسيرم الفا اربيوتين، الاتنين دول مع بعض كومبو بيساعد على التفتيح بشكل كبير. افضل وقت استخدم فيه فيتامين سي هو الصبح، وبعديه احط السان سكرين. جربت النوع ده من نانو تريت، ده فيتامين سي بتركيز 15%. بصراحة حسيت بنضارة شديدة جدا بعد ما استخدمته. اللذيذ ان تركيبته خفيفة. في انواع من فيتامين سي خصوصا لو بشرتك حساسة بتطلع حبوب، النوع ده ما طلعليش حبوب خالص. ومع ذلك لو انتي اول مرة تستخدمي فيتامين سي، فاحب اعرفك ان فيتامين سي حمض مقشر، لذلك هندخله بالتدريج علشان بشرتك ما تتحسسش. اول مرة هنستخدمه ربع ساعة بس ونشطفه، نزود المدة بالتدريج. تاني يوم هنستخدمه تلت ساعة، وبعد كده نشطفه. تالت يوم ممكن نزود نص ساعة. هنزود المدة بالتدريج علشان بشرتنا ما تتحسسش. طب لو انا عملت كل ده وبرضه بشرتي اتحسست وطلعت حبوب وحصل لها التهاب، يبقى انت عندك حساسية من فيتامين سي، ما تستخدميهوش تاني.